يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمان يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي يصباني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا من غدا في نوره وضيائه كالنجرين ونفر الملوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشجع الشجعان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد قلت فاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر مع